مشروع الفاير سيستم متكون من اردوينو، بورد، سنسور سموك، سنسور تمبريتشر. عندنا وكمان في بازر، في 2 ليد، وفي ال سي دي. تمام. ودلوقتي في الحاله الستيبل، اللمبه الخضراء، الليد الخضراء منوره، واللي بتظهر على ال سي دي درجه الحراره والاسم المشروع فاير سيستم. السنسور السموك، سنسور سموك لما بيكون في حريق او دخان بيدي انبوت، انذار، فاللمبه الحمراء بتنور، وباب الطوارئ بيتفتح، موتور سيرفو، وفي بوتوم بيرجع الحاله للحاله الستيبل، واللي هو الحاله الستيبل اللي فيها الليد بتكون منوره اخضر، والبزر فاصل، والموتور السيرفو بيرجع الباب بيقفله. تمام. فدلوقتي هو هنجربه. دلوقتي الباب اتفتح، واللمبه الخضراء واللمبه الحمراء نورت فوق الباب. تمام. باب الطوارئ، والبوتوم بيرجع الحاله طبعا للحاله ستيبل، والبازر كان شغال، وال والال سي دي. تمام. تمام كده.